بطولة كأس العرب الحالية خلتني أسأل حالي سؤال وأوجهه للتوانسة، للمغاربة، للجزائريين وللمصريين ولكتير ناس بقارة أفريقيا. خلينا نقول أنا مستغرب بشغلة، هو الانتماء. يعني بيقولوا إنه نحن أفارقة أفارقة. على فكرة لا تربطوا الموضوع بالعربي. يعني أنا أتشرف اللي بيعتبر نفسه عربي، واللي ما بده يعتبر نفسه عربي ينطق باللغة العربية، واللي ما بيعرف يحكي عربي حتى أهلا وسهلا فيه. يجمعنا شيء مشترك، الجيرة على أقل التقدير. ولكن هذا الانتماء لأفريقيا، يعني بقول لك أنا أفريقي، استغربوا. أول شيء نعم أنت تعود إلى قارة أفريقيا، ولكن نحن موجودين في منطقة اسمها إلى كيانها الخاص واللي اسمها منطقة الشرق الأوسط. كيف يعني؟ يعني نحن قريبين من أوروبا، قريبين من آسيا، قريبين من أفريقيا، نتوسط هي القارات الثلاثة. يعني تخيل أنه السعودية تتبع لقارة آسيا بينما مصر تتبع لقارة أفريقيا، ما في بيناتهم بضعة الأمتار بين، يعني في إذا تعمل بيناتهم جسر خلال ربع ساعة توصلهم. ولا مثلا الفرق بين المغرب وبين إسبانيا فرق جدا بسيط توصل أوروبا. فكيف يعني نعرف نحن الجغرافيا كيف مقسم القارات، ولكن عندنا بيئتنا الخاصة يلي اسمها شرق أوسط نحن نعتبرها. في ناس هنيك بتحس بقول لك أنا أفريقي أفريقي. طب على شو مفتخر؟ شو اللي بيخليك تفتخر بإفريقيا؟ لنفترض الشعب الإفريقي، أنا ما عم بضطهده، ولكن هو شعب مضطهد منبوذ. هذا الشعب يعني يعاني من مشاكل كثيرة في أوروبا وفي أمريكا، ويعاني ويكافح للحصول على حريته ويكون متساوي مع الآخرين. فما هو الفخر؟ يعني أنا ما شفت ولا سوري أو لبناني أو سعودي بيقول أنا آسيوي. نحن نتبع إلى قارة آسيا، بس ما نحس إنه نحن منهم. لأنه لما أنت تقول آسيا تتخيل الصين، تتخيل كوريا، تتخيل فيتنام، تتخيل هي الدول لما يجي إلى مسمعك آسيا، ولكن ما تتخيل سوريا ولبنان والأردن. فبالتالي أستغرب، يعني بالرغم من أنه الصين يعني قوة اقتصادية عالمية، يعني وقوة يعني بينافسوا أمريكا، قوة عظمى، ولا واحد بيقول أنا الصيني، أنا آسيوي. نحن الشرق الأوسط، نحن نتوسط القارات هي. ليش ما نعمل لنفسنا الكيان بغض النظر عربي ولا غير عربي ولا أمازيغي ولا غير أمازيغي ولا فرعوني ولا فينيقي، ولكن كمكون جغرافي نحن ننتمي إلى هذه المنطقة. فاكتبوا لنا في التعليقات بس انتوا اللي بتنتموا لأفريقيا شو شعوركم وشو اللي بخليكم تحكوا هيك؟ يعني حتى بالشبه ما في. أنا لما أقول أفريقيا أتخيل السنغال، ما أتخيل التونسي. لما أقول أفريقيا أتخيل جنوب أفريقيا، أتخيل الكاميرون، ما أتخيل التونسي ولا المغربي. اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات ما تنسوا.